صعيب. رجع ربي، قابلوا ربي، يقول له سامحني، تعبان تعبان يا ربي، انا ربي اليوم ما بين يديك تعبان، حقروني حقروني في ارضك اللي حرمتي الظلم على نفسك، حقروني هم وظلموني. ربي حسبي الله ونعم الوكيل. تهبط من السماء للارض، ما كانش ما بينها غطاء ما بينك وبين ربي، يخلصك حقك. ربي فرج عليا واحد اللي حوالي، فرج عليك واحد اللي حوالي. ما تخليوش ثقتكم في الدنيا دي، الدنيا دي هفه راحت. ربي سبحانه يسوع راسكم بركو. نرى تقلب وجهك في السماء. ربي قد يشوف فينا وعم باله بكل، يعطينا كل خير، وكونوا ديما على ثقة وأمل إنه اللي جاي خير أو اللي جاي خير صح صح، والحمد لله رب العالمين. سلام، تهلاو في روحكم، toujours courage. الفيديو هذا نحتاجكم توصلوه للناس الكل، نحتاجكم توصلوه، max partage، max commentaire، max j'aime. سلام.